رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض وجهت وجهي لخير ربي بالحمد وشكر بنعم ربي. وجهت وجهي لخير ربي بالحمد وشكر بنعم ربي. أحمده وجاد لي بالحب وبالرضا وخدمة للحب. محمد من خلقه يربي كل وسان لي خير تبي. مدح له بعد صلاة أبي وزغزغ عني كل حبي. إني إلى مساجد سوء أبي عبدا لربي خادما للحب. مها إلهي الخراع عن قلبي به وراد لي أهل الخلد. أناني المغني به عن جلبي ودق ناجيا به من تلبي. يجذب للأكرم لا يجذبي للمنتخى به لخير كسبي. يجذب للكرم أين جسبي لي المنى به بخير كسبي. نفى شكورك يلبه والجب ومن دفع وساع عند الرب. فجاتني الأكرم موتي ربي بما نفى عني كل تعبي. علي ختما بفيد شابي ينهب مخجلا لكل تعبي. أسأل فوز المنى في تربي وأن يزيل بي جهل تربي. له توجهت وزال الكرب وأرتجي من الردى للخرب. ناجيت وقت أزال حجبي ومنه أطلب انكشاف الحجب. أسأل تقصير كل سابي لي وروده العدا بالرعب. أسأل بالمصطفى لبي من سبى للناس من خير العجب. فأوذي بالميمين دون صندي وأن يكرم دواما جنبي. يا رب صل على المربي وآله وصحبه وكل ربي. مد حياتي شاربا بالعبي من فيدك الساخي بخير صبي. كون جميع ما أسى من ربي بلا حساب يا من للصبي. كوني جميع ما أسى من ربي بلا حساب يا مسيل الصبي. شب شهادتي بخير سلبي وليكن في الخلان وقلبي. فجعتني بفيدك المسنبي يا خير من يهدي ومن يربي. يسرت لي صعب فخلت شربي وأمني وراحتي وخربي. إلى لي اللهم كل سلبي وعندك أجهلني مثل قلبي.
ليجد بكون سرور الرعب والعجم والشرخ معا والرغب أين لي الدارين كل خطيب ورد لي اليابس مثل الرتب رد لي ما شئت بكن يا ربي يا من أناجيه بنعم ربي دبت كريما مغنيا عن كسبي يقري بك وهو تعالى حسبي بسم الله الرحمن الرحيم وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض وجهل المون الذي لا ينفد ما عنده وراد لمن يسفد إجابة الأكرم نعم سمد وإنني إياه جل أحمد مدى إلي مدى لي يخلد وتابت نفس وتاب الخلد مدى لي الواسع المنفرد نائلا به في أبد أنفرد أشكر وهو شكور الأحد ولي يدور سرمدا جهد أشكره وهو شكور الأحد ولي يرود سرمدا من جهد ملكني المجيد والممجد الماجد الواحد نعم الأمجد إجابة تصلح لما يفسد وسرمدا تردي لمن خسد يدي تمدق له فتجد منه منا من خير لا تجد ناجيت وولد على أدب وعن إشارة سرمدا لا أهدب فس بأخذي سمنا لا تكسد ساعة لها ولي إلا الأبد أنا رديت وودادا ما خسد خديخة حلبا فيك الخسد أشني على مغن خبيز يرشد وفي خدائق لي سندل يحسد لو توجت بشكر يفرد لأنه المعطي الكريم المفرد ناجيت مغنيا عزيزا ينجد ومن ما فاخ من لدى الأجد